أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله جل وعلا يقول: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ربي سبحانه وتعالى يقول: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. وربي سبحانه وتعالى يقول: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. الله سبحانه وتعالى يقول: ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. ألم تر أن الله سخر. ما معنى سخر؟ هيأ. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. الله عز وجل يقول: وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وبنينا فوقكم سبعا شدادا رفع السماوات بغير عمد ترونها لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. الله عز وجل يقول: وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. الله عز وجل يقول في سورة النمل: من جاء بالحسنة فله خير منها
وهم من فزع يومئذ آمنون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا. فيرد أهل الإيمان: هذا ما وعد الرحمن، هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إخواني في الله، وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم، إن الإنسان لكفور. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. الله عز وجل يقول: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. الله عز وجل يقول: أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قال سبحانه وتعالى عن نوح: ذرية من حملنا مع نوح، ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا، إنه كان عبدا شكورا. قال الله عز وجل عن إبراهيم: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله، إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه. قال الله عز وجل: وما بكم من نعمة فمن الله. فرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا